السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم ايوب مشماخ، مسير وكالة عقارية بمدينة مراكش. وغبرت عليكم هذه مده، ما درنا لي شي فيديو او عرضنا عليكم شي عقار للبيع او للكراء. اليوم جينا نعرض عليكم شقه للكراء اليومي في مراكش، وفين جات بالضبط؟ في مبروكه او ابواب جيليز، على بعد عن جيليز ب10 دقائق maximum، وبعيدة على جامع الفنا تقريبا même pas بواحد ثلث ساعه. نخليكم تشوفوا وتكتشفوا معايا هذا العقار اللي كيتميز في résidence sécurisée، كاين في résidence في ابواب جيليز. كيف تشوفوا معايا، هذه هي l'entrée، وبالنسبة للصيف كيكون la piscine خدام. دابا حاليا في الشتوى ما كاينش. كاينه الجرده في العماره. بالنسبة l'appartement، تبارك الله كبيرة ومتسعه. كيف تشوفوا معايا، كتميز بجوج غرف وصالون وكوزينه، وجوج ديال الصالونات وجوج ديال الغرف، يعني مزيانه لعائلة كانت كبيره، يعني عندهم تبارك الله l'espace فين يلقاو راحتهم. والحاجة الزوينه، كيف شفتي معايا، كاينه غير في ال rez-de-chaussée، يعني ما تحتاج للدروج ولا ascenseur باش تطلع. قريبه بزاف، قريبه لل centre-ville وقريبه لي حتى الدخلة ديال باب الدار. كيف تشوف معايا، تبارك الله متسعه. بالنسبة كفكره، هاد l'appartement كانت دوبلكس ومولاها رجعها appartement وتهلا فيها. كيف تشوفوا معايا، كاين عندنا جوج ديال les télés، الاولى ثم الثانية كاينه في الصالون الثاني، وكاينه la clim، يعني اي حاجة بغيتوها موجودة في هذا العقار. احنا حاليا كنصوروا لكم في الليل، يعني باش تشوفوا الجرده. هذا تشوف la piscine بالضبط، وهذه هي الجرده. والحاجة الزوينه، كيف قلت لكم، قريبه جميع المرافق. وباش تحجزوا هذا العقار او تريزيرفيو، ما عليكم غير اتصلوا بيا بهذا الرقم اللي كيظهر لكم في الشاشة ولا الانستغرام، واي واحد مرحبا به. بالنسبة للعقارات اللي عندي للكراء اليومي، فقط للعائلات او les amis بعضياتهم، دراري او دريات فقط، les couples ممنوع. المهم، اي تساؤل ما عليكم غير اتصلوا بيا وتهلاو.